عسلامة مرة أخرى. دونك مازلنا مكملين في الفيديو اللي تابعين الليميت. شفنا 3 في الفيديو اللي فاتت، وتوا باش نشوفو 3 اخرين في الليميت. دونك كاتريامون كي نخدمو لا ليميت دون فونكسيون راديكال معناها فيها راسين lorsque x tend vers x0 معناها ماشية العدد، نلقاها une forme indéterminée. دونك في الكا هذيا كي نلقى فورم انديتيرميني فاش لازمني نخمم شنو نتصرف؟ نخمم ديريكتومون فاش في الفورم كونجوغي. دونك اللي تنحي لي الفورم انديتيرميني هي راهي لا فورم كونجوغي. دونك جوست رابيل فيسا فيسا، اذا عندك لا راسين دو ا بلس بي، دونك شنو هي الكونجوغي نتاعها؟ هي لا راسين دو ا موان بي، معناها اللي تحت الراسين ما يتمسش. دونك الكونجوغي هو الكونجوغي تاع شنو؟ تاع السيني هذه. دونك ريت هذه بلس هذه موان، كيف كان انت عندك راسين دو ا موان بي الكونجوغي نتاعها هو راسين دو ا بلس بي. هذه واضحه. دي زيكزامبل الراسين، اذا عندنا مثلا لا راسين دو اكس موان 1 بلس 3، دونك شنو هي الكونجوغي نتاعها هذه؟ هي لا راسين دو اكس موان 1 موان 3. نفس الشيء كان احنا عندنا راسين دو اكس موان 1 موان 3 الكونجوغي نتاعها هي لا راسين دو اكس موان 1 لي تو بلس 3. اذا عندنا بار اكزومبل لا راسين دو اكس موان 2 ولا اكس بلس 2، شنو هي الكونجوغي نتاعها هذه؟ دونك نقول لا راسين دو اكس بلس 2، قلنا انه اللي تحت الراسين ما يتمسش. دونك كيف نقول لك راسين دو اكس بلس 2 هذيك وكانها بلس 0 ولا موان 0، معناها الكونجوغي نتاعها اش باش يكون؟ باش تكون هي بيدها راسين دو اكس بلس 2. دونك نفس الكونجوغي على خاطر البلس 0 باش تولي موان 0، والا الموان 0 الكونجوغي نتاعها بلس 0. دونك يبدا عندك راسين وحدها باش تضرب وتقسم في نفس الكونجوغي لهنا. وبالطبيعه كي باش تستعمل الكونجوغي باش تتحصل على الفورم هذه في البرودوي ريماركابل اللي هي a كاري موان b au carré à quoi égale à a moins b facteur de a plus b. دونك احنا باش نلقاو هذه كي نضرب ونقسم في الكونجوغي باش تحصل على الفورم هذه، وباش نوصل لهذه نحاولوا ان نخدم اكزامبل سامبل جوست نفهموا به البرانسيب وكهو. دونك لا ليميت دو لا راسين دو x moins 1 les tout divisé par x moins 1 lorsque x tend vers 1. كي باش نخدم هذه نورمال ليميت x tend vers 1، دونك راسين دو 1 هي 1، دونك 1 moins 1 سي 0، x moins 1 دونك x ماشي قلنا لل 1 moins 1 راهي 0، 0 sur 0 c'est une forme indéterminée. دونك احنا بالضبط في الاكزامبل نتاعنا قلنا كي نخدم ليميت في عدد، دونك هنا x tend vers 1 ماهيش بلس لانفيني ماهيش موان لانفيني، في عدد لقيناها فورم انديتيرميني. فاش باش نخمم اني نضرب ونقسم في الكونجوغي. دونك الكونجوغي شو معناها؟ معناها هنا باش نعمل لا ليميت lorsque x tend vers 1، احنا عندنا لا راسين دو x moins 1 sur x moins 1، دونك هذا لونتيتي الثانيه ولونتيتي الفوقانيه. دونك في الكام تاعنا لهنا عندنا راسين من الفوق كهو، هذاك علاش نضرب ونقسم في الكونجوغي نتاع الفوقانيه كهو. دونك راسين دو x moins 1 الكونجوغي نتاعها هي راسين دو x بلس 1، دونك ما ننساش نضرب ونقسم فيه. لهنايا توا هذايا هي a moins b فوا a plus b اللي احنا قلنا ايكال a كاري moins b au carré. دونك اش باش تولي توا ليميت égale la limite lorsque x tend vers 1 de quoi؟ قلنا a carré moins b carré معناها la racine de x au carré moins 1 au carré divisé par x moins 1 facteur de la racine de x plus 1 à quoi égale هي la limite lorsque x tend vers 1 racine de x au carré هي x moins 1 au carré هي 1 les tout divisé par x moins 1 facteur de la racine de x plus 1 de telle façon باش نبدا عندنا من الفوق x moins 1 ومن اللوطه x moins 1. دونك هنا نجمو نعملو simplification. دونك وقت اللي توصل تلقى simplification هاكي، دونك وقتها راك نحيت الفورم انديتيرميني ما عادش باش تلقاها ان شاء الله. دونك لا ليميت lorsque x tend vers 1 الفوق شو قعدنا 1 divisé par la racine de x plus 1 كالعادة x tend vers 1 donc la racine de 1 c'est 1 donc 1 plus 1 c'est 2 alors les tout ça fait 1 sur 2. Cinquièmement
باش نخدمو لا ليميت تاع فونكسيون راديكال اللي هي سو لا فورم راسين دو الفا اكس او كاري، ولهنا عندنا موان بيتا اكس lorsque x tend vers plus l'infini. هنا نحكي على الفا بوزيتيف وبيتا زادا بوزيتيف. اذا الليميت هذه في الفورمه هذه نلقاوها فورم انديترميني، دونك شوش نعملو؟ هنا زاد عندنا كونديسيون، نمشي نشوف الالفا اللي بجنب الاكس كاري، اذا راسين دو الفا لقيناه قد البيتا، دونك هنا ديريكتومون فاش تخمم؟ هنا بيان سور ما يلزمكش تخمم انك تخرج البليو دوغري، معناها هنا باش نعملو؟ باش نمشي نضرب ونقسم في الكونجوغي، دونك هنا نستعمل لا فورم كونجوغي ديريكتومون، دونك لا فورم، دونك نستعملو لهنايا لا فورم كونجوغي. سينون كان باش تخرج البليو دوغري من تحت الراسين راك باش تحصل على فورم انديترميني اخرى. سي راسين دو الفا ما هيش بيتا، دونك هنا باش نعملو؟ باش نخرجو البليو دوغري من تحت الراسين، دونك باش نعملو فاكتوريزاسيون. في الفاكتوريزاسيون نكتبها سو فورم دو رومارك لهنايا، دونك راسين اكس او كاري اكوات ايغال سا، دونك تبدا الكاري من داخل هي لا فالور ابسولو دو اكس، متفاهمين في هذه؟ دونك انتر بارونتيز وقتاش يساوي اكس ديريكت؟ اذا راسين دو اكس لي تو كاري هذه ايغال اكس، والا نبداو متاكدين انه الاكس نتاعنا بوزيتيف راه ايغال زادا اكس كيما الكلام تاعنا لنا. دونك شنو معناها فالور ابسولو دو اكس؟ دونك اكوات ايغال هي اكس سي نبداو متاكدين ان الاكس هذيك بوزيتيف، وهي لوبوزو دي اكس اللي هي موان زيكس سي اكس نيجاتيف. نعمل اكزامبل، نحاول اني نعمل اكزامبل من كل كونديسيون. ناخذ لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de la racine de x au carré plus 2 le tout moins 2x. قلنا x ماشية le plus l'infini، donc x ماشية le plus l'infini، alors هذه x ماشية plus l'infini، donc au carré c'est plus l'infini، donc اللي تحت الراسين هي بولينوم، البولينوم في الانفيني باش ناخذ البليو دوغري، معناها اللي في وسط الراسين هذا الكل باش يمشي وين؟ باش تمشي الاكس كاري اللي هي بلس لانفيني، دونك راسين دو بلس لانفيني سي بلس لانفيني، اكس ماشي لبلس لانفيني نضربها في الموان 2 ça fait moins l'infini، donc plus l'infini plus moins l'infini c'est une forme indéterminée. دونك احنا في نفس الكا. باهي نجيو للي بجنب الاكس كاري، قلنا اللي هي الالفا، دونك نقول اكس كاري وحدها معناها هذيك 1، وهنا موان بيتا اكس، دونك البيتا قداش؟ صافي 2، دونك انت باش تخدم في البريون وحدك باش تقول لروحك الفا ما هي ايكال 1 والبيتا ايكال 2، دونك كان تلاحظ راسين دو 1 ما هيش 2، دونك هنا باش نعمل فاكتوريزاسيون. كيفاش نخدم فاكتوريزاسيون؟ نجي ناخذ راسين دو اكس او كاري بلس 2 ايكال، نحط البليو دوغري اون فاكتور اللي هو لهنا شنو عندنا لهنايا؟ عندنا اكس كاري فاكتور دو كومبيان؟ عندنا 1 بلس 2 ما فيهاش اكس كاري، دونك نخرج اكس كاري اون فاكتور نحط 2 ونقسم على اكس كاري باش كي نعاود ننشر الاكس كاري تصير لي سامبليفيكاسيون. باهي نعرفوا انه راسين، دونك نحط انتر بارونتيز، راسين دو ا فوا بي هي راسين دو ا فوا لا راسين دو بي، معناها الفوا هذه نجم نفرق الراسين هنا، دونك اكوات ايغال لا راسين دو اكس او كاري فوا لا راسين دو 1 بلس 2 سور اكس او كاري، لهنايا توا الكاري تحت الراسين، alors هذا يخرج en valeur absolue de x، معناها كوات ايغال هي valeur absolue de x fois la racine de 1 plus 2 sur x au carré. الx توا وين تمشي؟ x متاعنا tend vers plus l'infini، entre parenthèses شو معناها x tend vers plus l'infini؟ معناها x positif، مادام x positif alors la valeur absolue de x كوات ايغال à x، معناها هذا الكل باش يتعوض، دونك في الاخر شنو نعملو لهنايا égale à x fois la racine de 1 plus 2 sur x au carré. باهي نرجعو للإكسبرسيون تاو نعاودو نكتبوها بالفاكتوريزاسيون اللي خدمناها، دونك هي لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini x la racine de 1 plus 2 sur x au carré le tout moins 2x. دونك ولات عندك هنايا كيما نقولو هذا طرف وهذا طرف، شنو هي الحاجه اللي اون فاكتور في الزوز اطراف هذم؟ دونك هنا عندنا اكس وهنا زاد عندنا اكس، الو راكو تيغال لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini
x facteur de la racine de 1 plus 2 sur x au carré moins 2. يلا نخدموا الليميت نتاعنا توا في امان الله. x ماشي لبلوس l'infini au carré c'est plus l'infini, 2 sur l'infini c'est 0. Donc 1 plus 0 ça fait 1, racine de 1 c'est 1, 1 moins 2 ça fait moins 1. و x نقولنا ماشي لبلوس l'infini. Donc plus l'infini في عدد راهي باش تقعد infini، وهذه بلوس l'infini كي نضربها في عدد نيجاتيف دونك تقعد لنا موان l'infini. دونك الريزلتا فينال هي موان l'infini. دونك نحينا الفورم انديتيرميني وجاونا به، وان شاء الله تكون واضحه. نخدم اكزامبل اخر، نحاولوا ناخذوا اكزامبل في الفورم الاخرى. دونك لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini de la racine de x carré plus 2 le tout moins x. دونك بالضبط احنا سو لا فورم الفا فوا x carré اللي هي 1 فوا x au carré moins بيتا فوا x معناها moins 1 فوا x. دونك الالفا ايجال 1 et بيتا زادا ايجال 1. كي نخدم الليميت لهنا نورمال اكس ماشي بلوس لانفيني دونك هذا كل باش يمشي لبلوس لانفيني، هذه ماشي لبلوس لانفيني ضربها في الموا سي موا لانفيني، بلوس لانفيني مع موا لانفيني سي اون فورم انديتيرميني. في المقابل راسين دو الفا اللي هي راسين دو 1 ايكال بيتا. دونك هناش باش نعمل باش نضرب ونقسم في الكونجوغي. دونك هذا وحدك الديسكسيون هي تعملها بينك وبين روحك باش تاخذ الديسيزيون انهي الميثود اللي باش تخدم بها. راهو في نفس ليكزامبل معناها ساعات تستعمل لي دو ميثود، اما نهي اللي باش تبدا بها قبل باش تعطيك الريزولتا. دونك قلنا انه احنا باش نضرب ونقسموا في الكونجوغي، معناش حل اخر باش نتخلصوا من الفورم انديتيرميني. دونك لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini. راهو اني كنقول لك لازمك تخدم هذه على خاطر كي باش تخدم بالميثود الاخرى راك باش تلقى فورم انديتيرميني اخرى. معناها جينيرالمون كي باش تحط هنا x ان فاكتور راك باش تلقى الانفيني فوا زيرو، معناها هربت من فورم انديتيرميني باش تلقى روحك في فورم انديتيرميني. معناها فينالمون هذا اللي عطيتهم لكم هنا دي زاستيوس جوست باش يسهل لك وكها. قلنا باش نضربوا نقسموا في الكونجوغي. دونك احنا عندنا في الاصل هي راسين دو x au carré plus 2 لي تو moins x. دونك باش نضربها ونقسمها في الكونجوغي نتاعها اللي هو racine de x carré plus 2 plus x. Les tout divisé par racine de x carré plus 2 plus x. دونك هذا هو. شي يولي؟ اش قلنا توا؟ قلنا كي باش نستعمل الفورم كونجوغي باش تحصل على البرودوي ريماركابل. دونك هي a moins b fois a plus b اللي هي a carré moins b carré. معناها هذيك باش تعطينا la limite lorsque x tend vers plus l'infini de la racine de x carré plus 2 le tout au carré moins x au carré divisé par racine de x au carré plus 2 le tout plus x. donc égal. donc تلاحظوا لهنا هاكا عندك الكاري برا من الرسيم باش تطير الراسين والكاري باش ينحيو بعض. donc هي limite lorsque x tend vers plus l'infini de x au carré plus 2 moins x au carré le tout divisé par racine de x au carré plus 2 plus x. x carré تنحي x carré égale la limite lorsque x tend vers plus l'infini 2 divisé par la racine de x au carré plus 2 plus x. ناخدو توا limite x tend vers plus l'infini donc هذا plus l'infini مع donc plus l'infini أخرى. donc شو اللي عندنا 2 sur plus l'infini. donc fini على l'infini à quoi égale la limite هذه égale 0. نتعداو للكا السادسة. بالنسبة للسيزيام كا راني جوست باش نكتب لي زاستوس وكهو هي بريسك نفسها نتاع بلوس لانفيني. جوست هنا لا ليميت في الموان لانفيني دو لا راسين. دونك عندنا فونكسيون راديكال كالعادة عندنا الفا اكس او كاري هذه أكبر دوغري لهنايا، والبرا عندنا لهنايا بلوس بيتا اكس مش موان. دو تيل فاسون نخدم بيان سور على هذا بوزيتيف وهذه زاد البيتا بوزيتيف. دونك نفس لي زاستوس. اذا الليميت هذه عطاتنا فورم انديتيرميني دونك شنعمل نتستي كيف اذا كان الراسين دو الفا ايكال بيتا دونك نفس الشيء لهنايا راهو باش نضربو ونقسمو في الفورم كونجوغي. سي راسين دو الفا ما هياش بيتا دونك هنا باش نخمم في الفاكتوريزاسيون. دونك هذيك البدايه كما قلت لكم معناتها تنجم انت نفس الاكسبرسيون راك باش تخدم فيها لو دو ميثود، اما انا هي اللي تبدا بها قبل سا ديبون انت والالفا والبيتا. ان شاء الله يكون الفيديو مفهوم مليح.
دونك هذولا اللي ما بين الفيديو الاول والثاني والثالث اللي تابعين الليميت هكا عطيتكم تنجم تقول 95% من لي كا دي ليميت اللي نجموا يجيوكم. وان شاء الله الفيديو الجايه باش نبداو في الكونتينيتي وبعدها الديريفابيليتي ونشوفوا بالضبط كيفاش نبراتيكيو الليميت. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.